سنعمل هنا start، كل شيء يرجع محله. بعدين نعملها بسم الله الرحمن الرحيم. اسمع اسمع اسمع. احسن. مش بتجاوب السيارة. لا مش عم بتجاوب. هنا من ال M power 1، M power 2، هنا ال limit speed، shifters، shifters، options هنا. ممكن هنا ال M ممكن يتغير ال program طوالي. Wow، مبين هون ال screen على القزاز، شايفينه؟ راح ال speed zero، بس عندك ال revving تبع ال M بعد مش عم تتجاوب. شغال ال revving screen. خفف المكيف شوي. او double. سيارة مش بتخوف، سيارة مش انها بتخوف، مرعبة. انا قبل شوي اعطيتها حتى ما كانتش عادي standard، بس اعطيتها يعني 5 دقائق بطني بوجعني، معدتي بتقلب وهيك ايدي وكله بروج. رعب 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 رعب، كثير مخيف السيارة. هسه في طريقنا لسيلفا في ايطاليا في الدولوميتين.